العالمي. نحن نتقدم إلى غزة في مهمة إنسانية، ليس من حقكم إيقافنا. نحن نحمل حليب أطفال وأدوية في مهمة إنسانية إلى غزة تهدف إلى كسر الحصار الغير القانوني على غزة وإدخال المساعدات، وهي قرارات مدعومة من كل شعوب العالم ومدعومة من الأمم المتحدة. أنتم باعتراضنا ترتكبون جريمة حرب أخرى إلى جانب جرائمكم المتعلقة بالإبادة وبقتل الأطفال والنساء والمدنيين والحصار الغير قانوني على غزة. لذلك نطلب منكم إخلاء البحر وإفساح المجال لسفننا التي لديها الحق في الحماية الدولية لكي تصل وتسلم المساعدات إلى غزة. عاشت فلسطين حرة. انتهى البث.